السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو إن شاء الله راح نشوفوا comment faire convertir des nombres en hexadécimal، يعني des nombres signés représentant un complément à 2 نقدر نقولوا un complément à 16 يعني plus exactement des nombres signés راح نكونفرتيهم من الهكزاديسيمال للديسيمال. حنا بنعرفوا من بعد كي نخدموا في الميكرو بروسيسور في لي كود تاع الميكرو بروسيسور راح نشوفوا باللي نخدموا بزاف بالسيستم هكزاديسيمال. علاه؟ بيسكو هو ولوقطال سي لو ميم سيستم بينير، وانما يسهل لنا لا ريبريزونطاسيون ديال ريبريزونتي والاخر نجمعوا سور 3 بيت والاخر نجمعوا سور 4 بيت. سيدير اون ليو يكون عندك مثلا لو نومبر تاعك فيه 8 شيفر يولي عندك فيه 2 شيفر سيرمون. سيدير يسهل لنا لا ريبريزونطاسيون دي نومبر بينير. فوالا نبداو بالبريمي بيت بالبريمي نومبر بريمي نومبر فوالا اللي هو 7 او. فوالا 7 او اش. هذا كي نكتبو في البينار كيف راح نكتبو؟ غندير هنا 0 1 1 1 ل 7. لو دوزيام شيفر هو لو او اللي هو 1 1 1 0. فوالا تو سيمبلومون هنا واش روماركي بلي لو بيت دو سين تاعي، لو بيت دو سين اللي هو لو ام اس بي لو ماكسيموم سيغنيفيكانت بيت، هذا لو بيت راهو ايكال 0. سيتادير مادام لو بيت هذا ايكال 0 واش نقدر نقول هنا؟ نقول بلي هذا لو نومبر سي ان نومبر بوزيتيف، سي ان نومبر بوزيتيف. هذا لو نومبر ام اس بي يساوي 0 باش يكافئنا بلي نومبر بوزيتيف. طري بيان. مادام لو نومبر بوزيتيف هنا ما نحتاجش نديرو لا كونفيرسيون، مادام مام راه ريبريزونتي ان كومبليمون ما نحتاجش نديرو لا كونفيرسيون. سادير لو نومبر راه بوزيتيف، سادير واش راح يساوي؟ تو سامبلومون نجي لهنا عندي كيما نعرفو لا كونفيرسيون من الهكزاديسيمال للديسيمال. عندي 7 او واش راح يساوي لنا؟ يساوي لنا او فوا 16 بويسونس 0 زائد 7 فوا 16 بويسونس 1. هذا واش راح يساوي لنا؟ هذا راح يساوي لنا او اللي هي 14 بلوس 17 فوا 16 لهنا عندي 42 2 4 7 فوا 7 لهنا عندي 11. باش راح يساوي لنا 126. سي بون. c'est-à-dire هذا لو 7 او ديال الهكزاديسيمال راح يساوي لنا 126 في ديسيمال. سي بون. هذا بور البريمي نومبر. نفوتو دوكا لو دوزيام نومبر. الدوزيام نومبر اللي هو ا سي اش واش يساوي لنا في ديسيمال. لهنا راح نكتبوه اون بينار ا سي تيغال كوا. ا هي 10 اللي هي 1 0 1 0. لو سي اللي هو 1 1 0 0. واش نروماركيو لهنا؟ هنا روماركي بلي لو ام اس بي تاعو هنايا راهو 1 ام اس بي ايكال 1. هذا فيه لو نومبر سيني. قادر لو نومبر يكون موش سيني، معناه موش سيني معناه راح كي يكون موش سيني معناه راح نحسب من 0 حتى ل 256. لهنا نومبر نيجاتيف. طري بيان. مادام لو نومبر هنا نيجاتيف وراه ريبريزونتي كيما قلنا لهنا في لا كيسيون راه ريبريزونتي اون كومبليمون ا 2. واش راح ندير انا؟ ما نقدرش نكونفيرتيه دو سيت فاصون ديريكتومون كيما راه. هنا واش يلزم عليا؟
لازم نديرو لو كومبليمون ا 16 بيسك هنا راه هنا بالنسبه لينا حنا قلنا البينار في البينار نقول كومبليمون ا 2 بيسك ندير كومبليمون ا من بعد ندير كومبليمون ا 2 هنا الاسم الحقيقي هو كومبليمون ا 16 علاه راح دوك نشوفوا علاش كومبليمون ا 16 ندير لهنا راح نشوف واش هو الرقم لهنا واش هو اخر عدد نشد الاسي تاعي نشد له اسي اخر عدد في ليكزاديسيمال كيعود عندي دو شيفر شنو هو اف اف هذا اول حاجه باش ندير كومبليمون ا 15 تدير واش هو العدد اللي راح نزيدو لهذا باش نتحصل على اف اف لهنا عندي سي معناها مازال واش بقى لي لو دي لو او اي لو اف لهنا قلنا عندي واش بقى عندي لو سي دي و الاو راح نزيد له دو شيفر لهنايا ولهنا عندي لو ا جوج قدا يلزمني رقم ا الأ البي سي دي والأو والأف أبليتو هنا عندي 3 باسكو لهنا لا لو سي سي كوا لو سي هي غادي عندنا 9 هي 10 هي الأ هي 10 البي هي 11 سي هي لو 12 لو 12 باش يعطيني 15 راح نزيدلو 3 باسيبل لهنا باش تبقى واضحة نزيد لو 3 هنا عندي لو ا هي 5 باش تولي عندي 15 راح نزيد 5 باش تحصل على 15 اللي هي اف هذا واش نسميه هذا سي لو كومبليمون هذا لو كومبليمون ا 15 كومبليتيت حتى ل 15 ستادير شو هو العدد اللي نزيدو لهذو باش يعطيني لهنا الاف اللي هي 15 باسكو هي اخر عدد في النظام في النظام 11 ليكزاديسيمال هنا هذا كومبليمون ا 15 واش لازم نديرو نزيد ندير كومبليمون ا 16 باش نتحصل على كومبليمون ا 16 تو سيمبلومون كيما شفنا في لي سيستيم الاخرين راح نشد ال 53 هذه راح نشد ل 53 نزيد لها واحد نحصل على 54 هذه كومبليمون ا 16 سيتادير هذا مادام لو نومبر هذا لو نومبر هذا راهو نيجاتيف سيتادير لو نومبر بوزيتيف تاعو راهو هو 54 معناه سيتادير واش نفهم من هذا نفهم باللي هذا سي لو موان 54 هذا سي موان 54 موان 54 تو سيمبلومون دوكا واش ندير لهنا نشد 54 موان 54 واش تساوي نروح نكونفيرتيها تولي لي 4 فوا 16 يساوي 0 زائد 5 فوا 16 puissance 1 est égal لهنا 4 plus هنا عندي 30 8 صافي 84 ديسيمال على بالموان لهنا هنا عندي موان هنا أوسي عندي موان صافي تخرجو موان 54 سيتادير أ سي في ليكزاديسيمال راح يساوي موان 84 في الديسيمال علاه قلنا هادو سي دو نومبر سيني سي دي نومبر سيني ستادير هنا مادام راهو ام اس بي تاعو تيكال 1 معناها هادو لو نومبر راهو نيجاتيف صافي راح نحوس انا على الكومبليمون ا 16 اللي هو جينيرالمون نعيط الكومبليمون ا 2 بصح الكومبليمون ا 2 جينيرالمون هو في لو سيستيم بينار مي هنا لو كومبليمون ا 16 والله دي نوتر فاصون واش نقدر ندير نقدر ملتيبلي لهنا نشد
2 فوا بيسونس 0 2 بيسونس 1 من بعد 2 فوا بيسونس 2 نضرب هذا في 2 بيسونس 2 هذا في 2 بيسونس 3 ومن بعد هذا موان في لافان هنا نديرو موان 2 بيسونس 7 اللي هي 128. هذو نديرهم بالجمع ولا خير نديرهم بالطرح راح نحصل عليهم لو ميم شيفر اللي هو موان 84. هذه اون اوتر ميثود مي هذه اسهل اي بلو براتيك. نروحو نشوفو لو تروازيام نومبر اللي هو 80 اللي هو 80. اش واش يساوي لي ديسيمال 80 اش واش راح نكتبو في البينار هو 1 3 0 ومن بعد 4 0 تاع لو 0. روماركي هنا بلي هذا لو نومبر سي ان نومبر فيني على لو ام اس بي تاعو. لو ام اس بي بليتو هذا النومبر سي ان نومبر نيجاتيف خاطرش لو ام اس بي تيغال 1 سي ان نومبر نيجاتيف. هنا واش راح نشوف؟ راح نشوف كون ندير لو كومبليمون ا 16 واش راح نلقى. نشد لو 80 آخر عدد شنو هو؟ هو اف لهنا واش راح نزيدلو؟ راح نزيدلو 0. بليتو عفوا راح نزيدلو لهنا نحط اف لهنا باش تولي عندي 0 بلس لازملي اف. وهنا باش تحصل على 15 عندي 16 واش غندير؟ راح ندير 7. هذا شو هذا كومبليمون ا 15. دونك نشد باش نحصل على كومبليمون ا 15 16 نشد كومبليمون ا 15 ونزيدلو 1 باش تولي عندي لهنا انا عندي 0 16 0 نحطها في واحد لهنا عندي 7 8. هذا سي كوا؟ هذا سي لو 80. اوتوماتيكمون مادام هذا هو 80 اوتوماتيكمون هذا سي كوا؟ سي لو موان 80. هذا سي لو موان 80 واللي هو هنا نلاحظ بلي هنا مادام عندي لو ان لهنا هو وهذا اخر عدد هو سي موان هذا اول عدد من تحت موان 128. علاه؟ بالنسبه ل 16 بيت بالنسبه شفنا من قبل في البريزونطاسيون ميثود دو ريبريزونطاسيون دي نومبر بينار شفنا بلي الرينج تاعهم ولا الفارياسيون تاعهم يتفارياو من موان بالنسبه ل 8 بيت. اذا كان عندي 8 بيت وين راح يتفارياو من 2 بيسونس ان موان 1 بلوتو موان 1 حتى 2 بيسونس ان موان 1 موان 1. هذا هنا من تولي من 2 بيسونس 7 حتى 2 بيسونس بلوتو من موان 2 بيسونس 7 حتى 2 بيسونس 7 موان 1 واش راح تخرج؟ راح تخرج لي من موان 128 حتى 128. هذا إذا كان عندي 8 نومبر بينار. إذا كان عندي الآن تساوي 8 ان تساوي 8 معناها قدا نقدر ريبريزونتي بها. نقدر ريبريزونتي بها بليتو هنا 7 باش عندي 2 بيسونس دو 128 موان 1 سي 2 بيسونس 7. نقدر كي يكون عندي 8 بيت لهنا 8 بيت نقدر ريبريزونتي من موان 2 بيسونس ان موان 1 حتى 2 بيسونس ان موان 1 موان 1 لهنا سيتادير هنا من موان 2 بيسونس 7 حتى 2 بيسونس 7 موان 1 سيتادير من موان 128 حتى 127 اللي هو المجموع تاع الارقام هذو بالاضافه الى 0 هو المجموع تاعهم 256 خاطرش عندنا 2 بيسونس 8 يتيغال 256. فوالا بهذا نكون ان شاء الله بقينا نزيدو نشوفو بطاطا نعطي اكزومبل في نعطي اكزرسيس. حاولوا ديروا كالك اكزومبل لروحكم. اذا كاين دي كيسيون تقدروا تبوزيهم سواء في لاباج تاع فيسبوك ولا في اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.